الفلاية دي الفلاية دي يا ابو عم عبد القادر مهرول الفلاية دي الفلاية دي ايام ما طلعت جمل من راس ناس معفني. الموضوع مش لازم نتعامل مع المواضيع. الناس دي اقسم بدين الله ما نعرفه نكلموهم بالوعي اللازم والفهم اللازم. انت زبالة يا سيسي، انت زبالة يا سيسي. ما صحش كده، ما صحش كده. بحب الطواجن. ايوه طواجن بقى اللي في الفرن بقى اللي هي انا بكلمكم بجد يعني.